أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله. تردون نكمل أو صدق الله عليك؟ الله عليكم. صوت جميل. هذه الطريقة العراقية. نعم، طريقة القارئ الجميل الحاج أبو حيدر عامر الكاظمي. نعم.